نعاود السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم قناة الربح من الإنترنت. في هذا الفيديو راني نديرها فيديو لايف، ماشي جي بور بوت باش لا فيديو تطلع خفيفة في اليوتيوب. هذا مكان جي سوازي باش ندير لكم هذا لا فيديو لايف. الموضوع تاع اليوم هو على هذه لا كارت ديدونتيتي فرونساز. خاطر دائما يطرحوا لي اسئله، يقولوا لي اسكو en possédant une carte d'identité à l'époque coloniale, ça peut nous aider à obtenir bien sûr la nationalité française par filiation qui m'a نهضروا دائما. Donc نهضر نعطيكم ان استيس ديريكت على هاد لاكارت هادي. اول شيء كاين دو تيب دو كارت نسمى على حساب لا دات. كاين كارت ديدونتيتي ناسيونال فرونساز نتاع افون 62، وكاين واحد اخرى نتاع ابخي 62. اللي ابري 62 نجيكم ديريكت في الديريكت. اش غادي نقول لك؟ لا ناسيوناليتي اللي اكيز ديريكت. انت عندك اون كارت ناسيوناليتي فرونساز ولا كارت ديدونتيتي فرونساز، باباك ولا جدك يكتسبها ولا يمتلكها، صادات ابري directement راك tu as entièrement le droit باش تدي لا ناسيوناليتي فرونساز. ما عليك غير دير لي ديمارش ديريكت. اون باس دروك لو دوزيام كا اللي هو حقيقة ان كا كومبلكس. نشوف بزاف دي كيسيون ابروبو دو هذا الشيء هذا تاع دائما يجوني دي كيسيون. une question très fréquente. يقول لك خونا وي نحكي لهم، نحكي على بطاقة التعريف، نحكي ما تقلقوش برك، نحكي لكم وغادي ندير لكم بليزيور فيديو كاع ما تقلقش خويا سي بون. قلت يقول لك انايا عندي اون كارت ناسيونال ديدونتيتي كي دو ليبوك كولونيال تاع بابا ولا تاع جدي ولا تاع يما. اسكو جو با افوار ولا كال دروا ولا quel droit je peux avoir à travers ce document. انا نقول لك باللي الاجابه الشافيه والوافيه والسريعه وهذاك ما كانش اون ريبونس مالوروزمون ديريكت. نقول لك ما تديش بها لا ناسيوناليتي فرونساز، نكذب عليك. نقول لك تدي بها ديريكت ناسيوناليتي فرونساز، نكذب عليك. باسكو كاين بليزيور تيب. بريميرمون كاين بليزيور تيب نتاع هاد لي كارت، وكاين بليزيور date ou la plusieurs époques. كاين واحد لي كارت sont obtenus à une telle date وكاين واحد اخرين. مي جينيرالمون نجيك في الصريح زعما وحدها لا كارت هادي غير لا كارت ما تقدرش تدي بها كاريمون لا ناسيوناليتي فرونساز. مي elle sera un atout très intéressant في فورميلاسيون نتاع الدوسي نتاعك. تبغي تفورمي ان دوسي نتاع demande de CNF, elle peut vous être très utile. mais زعما غير وحدها je pense pas. ما نقطعهالكش ديريكت، مي نقول لك جو بونس با ولا مانيش عارف. زعما ما عنديش اون سيرتيتود ديريكت زعما 100% نو. مي سكو الحاجه اللي نعرفها سي كو elle peut être très utile. دونك الحاجه الزوجه اللي حبيت نقول لكم عليها تاني على هاد لاكارت. لاكارت هادي اللي يبغي يحوس على هادي elle peut te servir تاني في حاجه واحده اخرى.
تقدر كيما نقولوا تقتفي بها الآثار نتاع لونساتر تاعك اترافير لا دوكيومونطاسيون نتاعها اترافير هاد لا بياس ديدونتيتي عندها اون دوكيومونطاسيون عندها ان دوسي اترافير هذاك لو دوسي يقدر يكون فيه لا تراس نتاع ولا اون بروف دو ناتوراليزاسيون مي il faut savoir وين تبحث عليها وين تبحث على هاد لا كارت ولا لي تراس نتاع لا كارت ناسيونال ديدونتيتي كي دات على ليبوك كولونيال دونك درك نخلي لكم في الديسكريبسيون لو ليان وين تتبعتو وين تحوسوا نعطيكم السيت ونعطيكم تانيك لادغاس وفي لا فيديو الجايه ان شاء الله ندير لكم كيما بروتوتيب نتاع لا لاتر باش تبعتو وتحوسوا une trace à travers ce document ou là une preuve à travers ce document qui est à mon égard un document à ne pas négliger. نشوف بزاف يقول لك في الكومنتار ولا هكا يقول لك كي تسقسي تقول لها ودي عندي جو بوسيد اون كارت ديدونتيتي كي دات ليبوك كولونيال يمشي لك ديريكتومون التاريخ نتاع لا ريانتيغراسيون كي يفوت يقول لك زعما هذه اسقطت الاحقيه نتاعها وي و نو اسقطت وي ولم تسقط كلية دونك دقيقة انا ليفري انديفيدوال خلونا نديرو والله ندير لكم دوك نجيكم كاع في لي دوكيومون كو فو بوسيدي ليفري ولا لي زيكستري دو سيرفيس ولا لاكاد دوك نديركم كاع عليهم دي فيديو وان شاء الله نفصل لكم نعطيكم دي ديتاي باش منو هكا الناس تقدر وحدك نتايا تبقى دير دي ريشيرش فهمني. هذه هي باش ريبوندي على كاع لي كاسيون تاع دابيا نقيدو تاع لا فيديو ما قلتلكش ممكن ايميل ديالك الايميل تاعي راني نديره توجور نديره في لي ديسكريبسيون توجور و مي جو ريسوا تيب نتاع واحد لي دوكيومونطاسيون كاين اللي راهم يرسلوا لي يقول لك ما رداتش علينا يرسلوا لي واحد الدوكيومونطاسيون فورما صغيره ما نشوفش وراني نرد دي فوا و جو ريسوا با ديكو الناس اللي نرد عليهم. المهم نكمل لكم على هذا دوك نخلي لكم لو لين là où vous pouvez chercher quelques traces ou les traces نتاع les documents relatifs à cette carte يعني تحوسوا على تختفيوا الاثار نتاع قلت لكم لو دوسي اللي تفورمات به هذا لا كارت ناسيونال ديدونتيتي il est très intéressant مهم جدا يقدر يكون يحوي على دليل تجنيس او عدمه يعني مالا انت غادي نعطيك انا ولا انتي اختي اخواني واخوات نعطيكم لادريس وانتوما ان شاء الله بحثوا ونعطيكم حتى الموقع وين تبحثوا نديرها لكم نخليها لكم سو ليان في لا ديسكريبسيون ومن بعد لا فيديو جايه ندير لكم ان بروتوتيب نتاع لا لاتر اللي اتريبيو هذاك الانستانس اللي تحوسوا فيها على لي تراس نتاع لا كارت ناسيونال ايدونتيتي كي دات دو ليبوك كولونيال وان شاء الله يكون الخير ان شاء الله. دونك هذه فيديو كنت درتها لايف باش يطلع ماشي باش نريبوندي على لي كيسيون اون جينيرال مي باش يطلع لا فيديو خفيف في لاشين بور كوز تاع نتاعك تعرف البلاد هذاك كونيكسيون ثقيله. دونك دقيقه نقرا كلكو كومونتير. أبي يمتلك بطاقة تعرف وبطاقة الناخب
بطاقة التعريف راني نقول لك خويا، نقول لك elles peuvent vous être utiles mais pas entièrement كاع غير وحدها صاي. كي بطاقة الناخب وبطاقة الآخر هادو. بطاقة الناخب دوك ندير لكم اون فيديو تاني عليها ونفهمكم وين تبعتو باش تشوفوا لي تراس هي وحدها. بطاقة الناخب جو بونس با بلي دير لك حاجة كبيرة، مي هي تكون مقدمة لي اون بروف نتاع ناسيوناليتي. لي زونسيان كومباتون خويا راني حكيت لكم عليهم في فيديو اخرين، وليو شوفوا لاشان وكاع وشوفوا راني اونسيان كومباتون انجاجي. عطيتكم كاع عطيتكم كاع وين تبعتو وين تحوسوا وين كان هو وحده زعما اونسيان تيتر تاع اونسيان كومباتون ما يجيبلكش ناسيوناليتي فرونساز هكا ديريكت. il faut toujours chercher un décret ولا جوجمون ولا ديكلاراسيون ريكونيتيف. وعطيتكم لي سيت وين تحوسوا لي زادريس واترافير لي دوكيمون اللي راكم راهم عندكم تاني تقدروا تلاقاو لي طراز ولا لي بروف نتاع ناسيوناليتي فرونساز. وعليكم السلام. جدي عنده افون 62 راني نحكي عليها سمعوا بطاقة التعريف افون 62 راني حكيت قلت لكم هي تقدر تكون مكمل جيد ولا ان بوين تري فور في الدوسي نتاعك. وتقدر تكون بها يعني نعطيكم قلت لكم لادريس ولو سيت هذاك ندير لكم لو لين في لا ديسكريبسيون. نعطيكم حتى لا لتر من بعد في فيديوهات اخرى تروح المكان المخصص اللي موجودين فيه الارشيف نتاع هذا لي كارت ناتوراليزاسيون نتاع لي زونسات تاعكم. دونك ندير نكلمها وجاتني كما هكا. هذا كنا ندير كنا لا فيديو تكون تكون سمعت كما حكيت هو إلى كمان التوجيه نتاع دونك سمحوا لي جماعة والله ما كنتش داير جاتني مكالمة بالك رونجاتكم. نقرا كالكو بوزي موا عندكم واحد 5 مينوت بوزيو كالكو كيسيون نسمع فيكم. عندي 5 مينوت زيادة طرحوا عليا كالكو كيسيون ان شاء الله. بالك اخي كيف اعرف ان مرسوم تجنس؟ قلت لك خويا عطيتك راني رضا انا عطيك خويا في لا فيديو درت لكم اون فيديو سبيسيال كيفاش تعرف باللي هذا مدرح ولا ماشي مدرح خويا. والله شوفوا حاجه ماشي. وكي تعطوني لا كيسيون يا اخواني ويا اخواتي تعطوني في لا فيديو مخصص زعما درت لكم فيديو على كيفاش مرسوم مدرح ولا لا. عطوني كيسيون على المرسوم مدرح ولا ماشي مدرح في لا فيديو خاطر جو ريسوا بوكو تاع الاسئله ان شاء الله. وراني ان بو ديبوردي خويا كان جدي في العام بطاقه التعريف فرنسي وكذا خص السيد حكيت عليها خويا. قلت لك دوك تبع عاود لا فيديو غادي نطلعها في لاشان تفهم خويا مابقاوش نعاودو. الله يحفظك شكرا خويا. جدي اونسيان كومباتون بور لا فرانس فيش مكتوب فيها مور بور لا فرانس. لي مور بور لا فرانس ميم مور بور لا فرانس صاحبي بصح جينيرالمون كاين 90% نتاع لي مور بور لا فرانس عندهم جيجمون دادميسيون. هادي ما يقلحالكش قاضي فاس. سؤال يا اخي عندي كل وثائق ولا يطلب جنسيه انا عقد الزواج ليس عندي ماذا افعل؟ عقد الزواج تامن عقد الزواج يفو تو دابور كي تطلب جنسيه خصك باغ فيلياسيون خصك تروفي لو ليان بارونتال ها. ولا الا عندك اون كونجوانت وحده باغي ديرها خصك سبحان الله خصك تبين لو ليان بينك وبين هذاك لا سورس اللي جبت منها اللي راك دوموندي على اساسها الجنسيه الفرنسيه. شوف كادي ديرها لي فان دومونداو قال لك عندت لهم لايف حكيت لهم على لونسيان كارت تاع كارت ديدونتي تاع بكري.
بون السلام عليكم خوتي. أنايا هادي ان بو بغاف غادي نروح، وإن شاء الله نوعدكم بلي نبقى ندير لكم لي لايف، وغادي ندير لكم ان لايف سبيسيال كيسيون نرد عليكم إن شاء الله على كاع لي كيسيون تاعكم. وما تنساوش إعجاب واللايك والبارطاج باش الانفورماسيون تفوتو ماكس. الله يحفظ بلادنا هذه الأولى، إن شاء الله يكون كاين الخير إن شاء الله يا ربي الجميع. وغادي نشوف لكم، نعطيكم في لو ليان سو لا ديسكريبسيون وين تبعتوا تحوسوا على لي تراس نتاع الناس اللي عندهم دي كارت ناسيوناليتي فرونساز، يبعثوا واحد لي زادريس يشوفوا لي تراس نتاع لي زونسات تاعهم اسكو كانوا ناتوراليزي ولا لا. غادي تلقاو لو ليان في لا ديسكريبسيون على واحد زوج سوايع ولا ماشي دروك. Combattant, j'ai trouvé sur les archives régionales de l'Algérie une demande de carte française par filiation, même si pas en français. Est-ce qu'il est normalement هذا حواس بوقلين normalement il est naturalisé. Merci à toi سينا سوما فيروس حمودة. راني دوك نعطيكم لاباج فيسبوك تاعي ان شاء الله. خويا جدي يخدم 14 نتمني هي بعثنا ادونا الدميعلة دراهم كيفاه. والله ما فهمت لا كيسيون ادم. وي فهمتش. سلام خويا، انا عندي كارت ديدونتيتي فرونساز دو مون بير. عاود وليت تبع لا فيديو من الاول تفهم اوجدا. فهمت هذه اوجدا. ميرسي مون فرير سي جونتي. معليش حواس باقلين. خطاب احمد مرتد. شكرا اخي، الله يحفظك خويا انت تاني، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والى الملتقى ان شاء الله، والسلام عليكم.